انا محمد دايني، اسمعي لي، انا ابن عائلة، اسمعي مني منى. إيه؟ انت مو جايبتنا هنا تحدثين بهاي الطريقة. انا باكر وياك بقى يوم الاربعاء اقيم دعوه عليك. طيب okay. اقيم دعوه عليك بالتشهير. جيد. ومن اللي يثبت؟ انا دا اسالك من اللي يثبت؟ ليش لا تسالين، مو اكو امور جت تتحدثين بها، كان رحت العقارات الدولة. اخي انا دا اسالك سؤال. ما انت هذا مو شغلك. سياسي وتدور مصلحة مو شغلك وما تريد الظلم للشعب. مو شغلك. ليش دا تظلم؟ هذا مو شغلك. انا والدولة وعقارات الدولة، لا تتحدثين بهالطريقة، ما اسمح لك. ما لك علاقة. ويوم الاربعاء okay انا اقيم دعوه عليك. اقيم دعوه. انا هنا قاعد يمك. جيد. الاربعاء اقيم دعوه عليك لان جد هذا تشهير. لك حق. هذا تشهير. لك حق. خلاص لاي هذا الموضوع طلعي منه. خلاص قضية على اي احد. ليش طلعي منه. عندك غير هذا؟ عندك غير هذا؟ قلت لك جاوبتك. عندك غيره؟ عندك غيره؟ صابر الدوري دا يقولوا لك عندك غيره؟ جاي احكي تطلع. جاي عندك غير هذا الموضوع؟ اولاد صابر. عندك جاوبتك. عندك غير هذا الموضوع؟ عندي بيت سعد الفيصل. انهي الحلقة. عندي انهي الحلقة. عندي بعد انهي الحلقة. جاي سعد الفيصل ايضا مستولي. انهي الحلقة. لا مو صحيح، مو صحيح. هذا البيت انا مشتريه. نصي صوتك. انهي الحلقة. نصي صوتك. انهي الحلقة. هذه اجراءات طريقه جد تحدثين بها، عبالك مثل باقي النواب تجيبين تطبطبيهم. الاربعاء اقيم دعوه عليك. بيت هذا سعد تشهير. الفيصل ايضا مستولي. لا مو اني مشتري واحد من الولد اصدقائي حتى اريحك. مشتري واحد من الولد وايضا في عقارات. عندك شيء بعد غير هذا؟ ليش ما تطلع؟ عندك غير هذا؟ مجاوبتك لا تلحين، ايش عندك غير هذا؟ ليش تعلي صوتك؟ لا تلحين، ايش عندك غير هذا؟ ايش عندك غير هذا الحكي؟ ليش؟ عندك غير هذا؟ جاوبتك. عندك غير هذا؟ عندك غير هذا الحكي؟ جاوبتك انا. عندك غير هذا الحكي؟ ابدا ما جاوبت. جاوبتك واضح اللي تقول للمشاهدين. عندك غير هذا الحكي؟ ما جاوبت. عندك غير هذا الحكي؟ منى عندك غير هذا الحكي؟ عندك هذا؟ انا وياك بالقضاء الاربعاء اقيم دعوه. يا اخي من حقك. ما هي اقيم لان انا عندي ما امتلكه من وثائق رسمية يدينك خارج الوصف الحديث اللي حكيتيه. عندك غير هذا الحديث؟ ليش يدينك؟ عندك غير؟ انا وياك بالقضاء، انا بالنسبة لي دائما استخدم القضاء. عندك غير هاي؟ عندك غير هاي؟ مستولي على بيت. عندك غير هاي؟ جاوبتك. ودا يقولوا لك اطلع. عندك غير هاي؟ انت متى تطلع؟ عندك غير هاي؟ انت مستولي على عندك غير هاي؟ مجاهد يقولوا لك اطلع.